شكو ماكو، رجعنا وياكم من جديد وقناة شكو ماكو. شباب، قبل ما نبدأ هاي الحلقة، وهي حلقة نارية وجبتها خصوصا لخاطركم. وطبعا قبل ما ابدأ بهاي الحلقة، فعلونا الجرس وطونا like وطونا اشتراك وطونا خوصة بوصة موصة بوصة، اي شيء طونا. المهم شباب، خلينا نبدا هسه بهاي الحلقه. طبعا هاي الحلقة خصوصا للهواتف، لاهل الهواتف، يعني اللي عنده تليفون ما عنده لا حاسبه، ما عنده لا Play 1 لا Play 2 لا Play 3 لا Play 4، فهاي الحلقة لك يا صاحبي يا صديقي، فتابعني. شكو ماكو، شكو ماكو، اني عراقي YouTuber جديد، وقل لي على بالك باكر تلقاها نزلها وما اصير عنيد. شكو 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 ماكو ماكو، كل شيء اكو، كل شيء اكو. طبعا رجعنا شباب وياكم، قلت لكم هاي الحلقة نارية وخصوصا لاهل الهواتف الضعيفة، المتوسطه، اي هاتف عندك، يعني ما عندك، ما تملك لا Play ولا حاسب ولا بطيخ ولا رقي ولا كل شيء. المهم شباب، خلينا نرجع خطوة بخطوه. اولا محاكيات Others 2 و PPS 22، هذين المحاكيين اثنين طبعا كلهم يعرفوهن. يعني ال PPS تنزله من هذا الاصفر قدامكم، تنزله من سوق Play، بس تنزله وتروح تنزل اللعبة من جوجل وتدخل على ال PPS تلعب. Others 2 تروح على جوجل تنزل اللعبة وتنزل له BIOS برنامج هم يشتغل. لهنا تعرفون ذني شباب، تعرفون ذني شباب، يعني المحاكي اثنين. نرجع الورا شباب، هسه هاي اول خطوة الجديدة دا اقول لكم عليها. هاد انت عندك iPad ما تفيدني. اخوان، هسه نرجع للخطوة المهمه. اول محاكي هو اسمه ما تقدر. محاكي الدولفين، متوفر على سوق Play شباب، بس تروح على المتجر Play تنزله وخلاص، كل شيء ما تحتاج له، لا تصور ولا صورة ولا ايميل ولا روح وتعال ولا سحابيا ولا كذب ولا كل شيء، كل شيء ما نريد. هنا مصداقية شباب والله. هسه باختصار الحكي، محاكي الدولفين تروح من سوق Play تنزله شباب، بس تنزله وخلاص. وشغله ثانية شباب، هو اكو فقرتين، لو تنزل اللعبة من جوجل تكتب اسم اللعبة ومقابلها تكتب WWII، هاي بخصوص محاكي الدولفين. او اكو فقره تفيدك انت تتبع علي، راح تفيدك، لان تروح لسوق Play تكتب X Game، هاي قبالك X Game، بس تنزله من سوق Play، هاي راح يجيب لك الالعاب، الصيغ Play 1 Play 2 Play 3، الصيغ مال هذا الدولفين وغير الدولفين. المهم شباب، هسه احنا قصتنا يا محاكي الدولفين. شباب، محاكي الدولفين تنزله من سوق Play، لو تنزل البرنامج X Game من سوق Play وتنزل اللعبة مال محاكي الدولفين، لو تنزل اللعبة من جوجل تكتب اسمها ومقابلها WWII، الصيغة مال دولفين. انتهينا شباب. بس قبل ما ابدي بالمحاكي الثاني، طبعا والله هذا راح تحبه، هذا المحاكي مال الدولفين، وقليل ما عليك الحكي الناس وغيره. المهم ما قلت لك هاي على مودك على التليفونات راح تنسى كل شيء. شباب، خلينا نشوف هالمقطع من محاكي الدولفين، ابقوا وياي. اهم شيء المقدمة مال Resident Evil. طبعا انا نزلت Resident Evil قلت خل اجربها على محاكي الدولفين، صدق دقته مثل الظاهر مثل Play 4 و Play 3 و Play 2 احسن بعد. خلينا نشوف شباب. Resident Evil. Alpha Team is flying around the forest zone situated in northwest Raccoon City, where we are searching for the helicopter of our compatriots, Bravo Team, who disappeared during the middle of their mission. Haven't found it yet? No, Not yet, Brad. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people. Victims were apparently eaten. The Bravo team was sent in to investigate, but we lost contact. Look, Chris. Bravo team's helicopter was a derelict. Save for the remaining body of Kevin. We continued our search for the other members, and it turned into a nightmare. Come on! Hey, Brad! Where the hell's he going? Chris, this way. Damn it! Make for that mansion! There are only three STARS members left now: Captain Wesker, Barry, and myself. We don't know where Chris is. What is this place? Not quite your ordinary house, that's for sure. A dining room. I think you'd better take a look at this. What is it? Blood. Jill, see if you can find any other clues. I'll be examining this. Let's just hope it's not Chris's. شباب، مثل ما شفتوا الدقة، المحاكي دولفين. طبعا ما اكذب عليكم، كلش بصراحة قلت لكم القادم اجمل، الا اسوي الهاتف هواتف كلها ما بلاي تقدر. four. يلا شاهد دا ابحث شباب. المهم شفت الدقة مال بلاي شنو، عفوا، محاكي دولفين، دقته شلونها. هاي سجلتها او التسجيل، والتسجيل ما واضح والله ومستعجل، يعني قلت خلينا نشرها لكم. والله هم اكو ناس يعني ما عدا لا بلايات ولا تستفاد بالتليفون، عدا تليفون ضعيف راح يكيف هذا طبعا. يعني المهم شباب، شفت الدقة، هسه راح نرجع ويا المحاكي الثاني، المفاجأة الثانية، محاكي الأسطورة. أسطورة، شوفوا شباب الأسطورة، هذا المحاكي اسمه طبعا 4 ساعات ما أتذكر اسمه والله العظيم، فتا، اسمه فتا، يا تقبالكم الشاشة، اسمه فتا. هذا المحاكي شباب مين ينزل؟ من جوجل، تروح على جوجل هياته قدامك اسمه، تنزله شباب. من تنزله هو عليه الباقي، هو عليه الباقي، بس تروح عليه راح تدخل عليه يقول لك حمل البرنامج، حتى حمل البرنامج الثاني البايوس، وحتى تحمل اللعبة. بس شباب هاي المفاجأة الكبرى شباب، تتذكرون هاي اللعبة هسه اللي قدامكم راح نلعبها هسه، واكو محاكيات بعد راح اقول لك عليهم الحلقة الجاية ان شاء الله. هاي اللعبة اللي قدامكم تشوفوها راح نلعبها بهذا المحاكي فتا. هذا قبل 4 سنين طلع، طبعا 5 سنوات بس كلها تركته، هسه عادوا تطويره، يعني عادوا الصيغة مالته البايوس والبرنامج software BBUB عادوا. المهم شباب خلينا نشوف لنا لقطتين 3، والله ما سجلت هواية يعني كم لقطة. شباب اي شيء هسه اذا افتهمتوا هاي الحلقة يعني والخطوات والهاي، اي شيء تحتاجون الاعدادات وهاي بس قولوا لي. راح يوقع التليفون، الا شوي وقع التليفون. شباب هسه ذني قلت لكم عليهن المحاكيات والهاي، اي شيء يحتاج واحد بس يكتب له التعليق، لا يقول لي اريد هاي اللعبه او اريد اي لعبه، اي لعبه ببالك يعني. المهم شوي شوي راح بلاي ستيشن 4 راح نشغله بالهاتف ان شاء الله. فلهنا يا شباب شفتوا الدقه، كم لقطه من ريتشارد، مو اسمه ريتشارد هاي اللعبه، هاي كانت طبعا مطوره بلاي ستيشن 3، بلاي ستيشن 3 يلا يشغلها ها يعني، فهاي مطوره يعني. واكو العاب يعني قلت لكم هاي فتا، وتروحون على جوجل بس تكتبون اسم اللعبه واسم المحاكي، هاي دائما اسم اللعبة واسم المحاكي راح تطلع لك قبل، فتحملها. وقلت لكم هاي المحاكي اسطوره، ضبطتها من قبل 4 سنوات بس كلها تركتها يعني. المهم شباب، لهناي وخلاص دورنا. ها شباب، صدق مال تختيم سلسلة اولمبس، لازم نختم God of War الاولمبس والجزء الاول والجزء الثاني، وحتى اكو جزء مختفي راح اشوفكم اياه على اليوتيوب ان شاء الله، والجزء الثالث ان شاء الله راح انزله على التليفون قريبا، بس هواي يراد له شغل. فتابعوني شباب، كل شيء جديد. والله دا اخترع افكار افكار واشكال افكار. نشوف الفيديو. السلام عليكم.